اقفوا بمثابة من الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة معلمنا ماري لوقا البشير التلميذ الطاهر بركاته. معلمنا داود النبي بركاته على جميعنا آمين. الله الممجد في مشورة القديسين عظيم هو ومرهوب على جميع الذين حوله. شعبه وليباركوه على منابر الشيوخ، لأنه جعل الأخوة مثل الخراف يبصر المستقيمون ويفرحون. أقسم الرب ولن يندامنك أنت والكاهن إلى الأبد على طقس ملك صادق. الرب عن يمينك يا أبانا الطوبى المكرم أبينا الأسقف الأنبا جبريل. الرب يحفظ لنا حياتك. يسوع المسيح ابن الله الحي الذي له المجد الدائم. وبعد ذلك عين الرب 70 آخرين وأرسلهم اثنين أمام وجهه إلى كل مدينة وموضع حيث كان هو مزمعا أن يمضي إليه. فكان يقول لهم إن الحصاد كثير ولكن الفعلة قليلون، فاطلبوا إلى رب الحصاد أن يرسل فعلة إلى حصادي. اذهبوا ها أنا أرسلكم مثل حملان في وسط ذئاب. لا تحملوا كيسا ولا مزودا ولا أحذية ولا تسلموا على أحد في الطريق. وأي بيت دخلتموه فقولوا أولا السلام لهذا البيت، فإن كان هناك ابن السلام يحل سلامكم عليه، وإن لم يكن فسلامكم يرجع إليكم. وأقيموا في ذلك البيت آكلين وشاربين مما عندهم، لأن الفاعل مستحق أجرته. ولا تنتقلوا من بيت إلى بيت، وأية مدينة دخلتموها ويقبلونكم إليهم فكلوا مما يقدم لكم، واشفوا المرضى الذين فيها، وقولوا لهم قد اقترب منكم ملكوت الله. وأية مدينة سكنتموها لم يقبلوكم فاخرجوا إلى شوارعها وقولوا حتى الغبار الذي لصق بأرجلنا من مدينتكم ننفضه لكم. ولكن اعلموا هذا أنه قد اقترب منكم ملكوت الله. وأقول لكم أنه سيكون لسدوم في ذلك اليوم راحة أكثر من تلك المدينة. ويل لك يا كورزين، ويل لك يا بيت صيدا، لأنه لو صنعت في صور وصيدا هذه القوات التي صنعت فيكما لتابتا قديما جالستين في المسوح والرماد. ولكن صور وصيدا ستكون لهما راحة في الدينونة أكثر مما لكما. وأنت يا كفرناحوم أترتفعين إلى السماء، إنك ستنحطين إلى أسفل الجحيم.
الذي يسمع منكم فقد سمع مني، والذي يرزلكم يرزلني، والذي يرزلني يرزل الذي أرسلني. فرجع السبعون بفرح قائلين يا رب حتى الشياطين تخضع لنا باسمك. فقال لهم رأيت الشيطان ساقطا من السماء مثل البرق. ها أنا أعطيكم السلطان لتدوسوا الحياة والعقارب وكل قوة العدو ولا يضركم شيء. ولكن لا تفرحوا بهذا أن الأرواح تخضع لكم، بل افرحوا بالحري أن أسماءكم مكتوبة في السماوات.